بونجورات. إعادة ماني بديت نحضر في ال jardin. تفكروا كيفاش قلت لكم بديت نحضر في ال jardin. هذايا من عند اكسسوار انتدار، هاي ريتوها. هذايا من عند ليميس فاكس. donc ال gazon تحط، اما مازال ما لحمش كله في بعضه. بديت تحضر ال jardin، piscine تنظفت، فما عفسيت نعملهم، باش نعمل غاديكا كي الدوش هكا بالقصب. وفما شكون فرحان اكثر مني انا بالجردة. باش نوريكم شكون اللي فرحان اكثر مني انا. فما شكون في الحس نتاع الماء اللي شرشر يرشرش وفي ال jardin tropical نتاعي. حوس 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 من غادي حتى لهوني. هذيك البلاصة اللي تو مزيت لاجلها في ال meuble، هايك البلاصة ريتوها، وهذيك غاديك زاده كيف كيف. donc salle à manger، salon، الطاولة لقيت. فما شكون في الجو هذا الكل مشى دخل حتىش لغاديكا، وزيد دخل حتىش لغاديكا، وزيد دخل حتىش لغاديكا، وزيد مشى حتىش لغاديكا، وزيد حفر حفرة. هاي حلوفة حفرت حفرة. هاك شوفوها كيفاه قنفودة يا بنيتي، الدوش والصابون والبارفان والحالة، وتيش تحفرت غاديكا. ها ويني خنفوشة، ويني ويني؟ هي عجبتها غاديكا البرود، عجبك البرود غادي؟ هي تخرج non. انظروا كيفاه هايك حافرة قاعدة غاديكا في البرود. بيه البرود هو عجبك البرود غادي؟ عجبك انتي شيخة؟ هاك coin هذيك نتاعها هاكا باش تفهموا هي وين. اغزروا لها هاك الجردة الكل غاديكا وهي غادي. تو انا هبطت post محطوط فيه نلوج على meuble de jardin. تهبط انت تقول ربي يهديك ودرا شنو وتدخل هذا في هذا. رجعوا تو عاد جماعة نتاع الفاضيين شغل ما عندهم ما يعملوا. تو جي الصيف بجي séance unique باش يبداو يغسلوا يتفرجوا على ستوريات نتاع العباد، يغزلوا على العباد اللي تخدم بس عني بيه، غزلوا على العباد اللي تبحر في بلاصة ما هما يمشيو يبحروا، ولا تلقاهم juste هكاكا نبرو هكا ويبداو يكتبوا في الكومنتيرات وفي les réponses اللي يضحكوا. راني انا je n'ai pas le temps باش نجاوب، ولذا نجمو للصباح للصباح تكتبوا. انا بالنسبة لي انا على خير. اجا نحكيو على حاجة ما خير، نحكيو على الجو، على سهريات. اليوم باش نتقابلوا في سوسة في الصالون، جو سهرية محليهم عروساتكم. قداش نفرح كي نمشي مع عروساتكم، قداش تحسوني من قلبي نبدا نغني هكا ونشطح وعامله جو. كل مرة هبط لكم séquence هكا محلية على الاخر، خاطر بالحق ساعات تصيروا فازات في العروسات يقتلوا الضحك. alors sinon باش نشجع برشا عباد اللي يحبوا يخدموا على رواحهم. كان عندك parfumerie ولا عندك page ولا حاجة، donc Fashion Makeup تعطيك l'occasion باش انه تشري في ال gros من عند Fashion Makeup وتبيع انت مكياج وتربح شوية فلوس. باش نعطيكم ال post وتفهموا بعد ما نرجع.